هذه القصيدة موجهة إلى الشيخ ناجي بن علي بن مهدي الفطيح، من كلمات الشاعر فهد بن ذيب بن صياد، أداء صوت وعيل المنشد محمد بن شويل. طاب لي كيفي وهو مبطي ما عاد طاب، مثل وطي جمرة من على نار الحطاب. أتخصص في القصيدة واجب من الطياب، لأنه ما يصلح لأداب كون ذراع الآداب، لأنه ما يصلح لأداب كون ذراع الآداب. منتديات العجة الرسمية. طاب لي كيفي وهو مبطي ما عاد طاب، مثل وطي جمرة من على نار الحطاب. أتخصص في القصيدة واجب من الطياب، لأنه ما يصلح لأداب كون ذراع الآداب. مثل ناجي طاب غاله وطاب الحظ طاب، فيه عرف وفيه حلم وصدق وفيه آداب، فيه من سطوة سالم ومن وقف الذياب.
خصمها منها هرب.